لا شريتوش علوش العيد؟ مازلنا. عليه؟ غالي ياسر، شكون باش يشري علوش العيد السنة؟ مازلنا. عليه؟ والله بحكم ما عنديش نخليه برا، معناها فهمت juste معناها في قبل ليلة العيد ناخذ علوش ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. لا pour le moment مازلنا ما خذيناش، و bon في بالي باش نعيدوا على نعجة ولا حاجة. لا لا مازلنا. وقتاش باش نشريوه؟ ان شاء الله قريب العيد. مازلنا. وقتاش ان شاء الله؟ وقت تجي الفلوس. لا مازلنا. وقتاش ان شاء الله؟ ربي يسهل. لا مازلنا ما شريناش. وقتاش ان شاء الله؟ وقت اللي سخر ربي. والله مازلنا للتو ما شريناش، ان شاء الله ربي يحن ان شاء الله. مازلنا. علاش؟ من الظروف ماذا بينا نشري. شريت. تونسي ولا اسباني؟ لا تونسي. تونسي. من تونس. العلوش التونسي خيره؟ Bien sûr باش ناخذ made in Tunisie، حتى مش علوش يعني مساش حتى شطر علوش ما يقلقش، فهمتي، اما ناخذ تونسي. تونسي. علاش؟ علاش؟ خاطر نربيو العلالش غاديكا. يقولوا ديما الحاجة اللي تجي من برا l'importé العين ديما عليها والطلب عليها، في العلوش لا؟ ما نعرفوش عليه، ما خديناش عليه فكرة احنا. عايش في فرنسا ونعرف كيف هو الواحد، نعرف حتى العلوش الفرنساوي نعرفه كيف هو. ايه باهي ولا؟ لا. علوشنا خيره؟ البربري احسن. لا صفاقسي. صفاقسي بالذات؟ خاطر نعرفوه اش ياكل واش يشرب. ساعدنا ناخذوه، نراو العين هي اللي تشري. نحبوا التونسي، استانسنا بالتونسي كاو. ان شاء الله ولد البلاد كان نكتب. Bien sûr تونسي، معناتها احنا نحبوا كان علوش تونسي، علفه تونسية وكل شيء تونسي. ماذا بينا علوش تونس. هاو علوش تونس سنة غالي شوية. اللي نقدروا ماذا بينا، ما قدرناش الله غالب. تونسي. عليه؟ على خاطر لحمته، من لحمته. هاو السوم نتاع التونسي غالي. نعرف لكن الله غالب، مادام الواحد يلزمنا ناخذوا اللحم نتاعنا احنا اللي ترعى في الحشيشه نتاعنا. لا تونسي ولد بلادي نحب. عليها وقالوا التونسي ياسر غالي السنة. من اللي يكتب كهو حتى صغير في البركة. طعمة العلوش اللي هو تونسي والكل مستانسين به c'est mieux، خير بالف مرة خير. معناها تعرفوا متربي، تعرفوا شنو هو واكل، تعرف ابني معناها les produits chimiques اللي موجودين توا يعلفوا بهم الحاجة كذا، نتصور في تونس اقل، حتى النسبة نتاعهم اقل. لا نشري تونسي ولد بلاد. حتى كان غالي شوية. نعم. حتى كان غالي شوية. حتى اغلى ما يسالش، خاطر ما نعرفوش نتاع اسبانيا، ما نعرفوش كيف هو. مش كان السنة غالي، كل عام غالي العلوش، ياخذ كل واحد وفليسات وكل واحد كل حسب الدخل نتاعو، حسب الشهرية نتاعو. كاو عادة غالي مش غالي لازمتنا ناخذه. مهم تونسي. مهم تونسي ماله. غالي صحيح، لكن احنا نحبوا ناخذوا معناتها علوشنا، ما نحبوش ناخذوا اجنبي.